السلام عليكم تلاميذ جيل مشترك علمي. إذا كمراجعة شاملة لدرس Généralité sur les fonctions numériques نحاول نديرو une révision. بالنسبة لهاد l'exercice هذا كيهمنا هو تحديد لو طو دو فارياسيون. قلنا الدور ديال لو طو دو فارياسيون هو كيعطيني لي فارياسيون ديال لا فونكسيون انطلاقا من لو سين ديال الطو دو فارياسيون. يعني ممكن نحدد لي فارياسيون، يعني النتيجة غتكون هما لي فارياسيون دو اف، يعني د لا فونكسيون، يعني إشارة طو دو فارياسيون هي اللي كتعطيني لي فارياسيون ديال لا فونكسيون. اش كنقصد بهاد الهضرة هادي؟ يعني إلا حسبنا طو دو فارياسيون ا بي، الغولاسيون هي اف دو ا موان اف دو بي على ا موان بي، كنحافظ على نفس الترتيب اللي عندي هنا ا موان بي. يعني سي ا طو دو فارياسيون، يعني عندي حالات كان بوزيتيف ستريكتومون يعني يقدر يساوي صفر، ولا كان نيجاتيف إلا كان طو دو فارياسيون بوزيتيف يعني أكبر أو يساوي صفر، يعني لا فونكسيون اف اي كروسونت. إلا كان طو دو فارياسيون نيجاتيف يعني اف غتكون العكس دي كروسونت. يعني هذا هو الدور ديال طو دو فارياسيون، يعني كيحدد لي فارياسيون ديال لا فونكسيون سوا كروسونت او بيان دي كروسونت او بيان اون فونكسيون كي كونستونت الا كان كيساوي صفر. اذا نبداو ليكزيرسيس اللي عندنا. بروميي كيسيون، اف دو اكس هي دو اكس بلس 3 sur l'intervalle R. يعني غندرس لو طو دو فارياسيون sur l'intervalle R. قبل ما نبدا نحسب طو دو فارياسيون سوا نختار دو فاريابل كيلكونك، سوا A appartient à l'intervalle اللي غنخدم عليه R et B aussi appartient à R. Donc la relation هي on a le taux de variation AB كما قلنا هي عندي لا فونكسيون f، إذا غنخدم في فونكسيون f دو A موان f دو B. كما قلت لكم كنحافظ على الترتيب A موان B. نعوض f دو A انطلاقا من هنا نعوض x ب A، يعني 3 دو A plus 3. Même chose B، f de B هي moins 2B plus 3 sur 1 moins B. ليدي ديال لو طو فارياسيون كما كنقول هو انك تفكر تحاول تخلص من المقام، تسامبليفي ب ا موان بي، يعني تحاول تخرج من الوسط ا موان بي. نحيد لي بارونتيز هي 2 ا بلس 3 نشر 2b moins 2b moins 3 sur a moins b. كما كتلاحظوا هنا دو نومبر اوبوزي اللي هما 3 moins 3. نسامبليفي تنبقى لينا 2a moins 2b sur a moins b.
كما قلت لكم نحاول نتخلص من ا موان بي ايكال نعمل بدو هي مشتركة بين لي دو فاريابل ا بي، تبقى لنا ا موان بي سور ا موان بي. غير هنا ما ننساوش افيك ا ديفيرون دو بي، يعني امبوسيبل لحقاش الا خدينا ا ايكال بي يعني غيعطيني المقام زيرو كي امبوسيبل. دونك هنا نسامبليفي، عندي المشترك بين البسط والمقام هو ا موان بي. اذا الريزولتا فينال هي دو، دونك طو دو فارياسيون تي ا بي كيساوي جوج. كما قلنا كنشوف الريزولتا فينال يعني الاشارة ديال الريزولتا فينال. Le signe ديال 2 est un nombre strictement positif، يعني conclusion inconstant. قلنا إلا كان taux de variation positif يعني f est croissante. ممكن لحقاش هادي إلا عقلتو على مستوى تالتة إعدادي هادي دالة تآلفية، يعني تزايدية المعامل أ اللي هو جوج موجب. ممكن تلخص في جدول تغيرات طابلو دو فارياسيون إلا كان مطلوب. الفاريابل هو إكس، لا فونكسيون اف دو إكس، الانترفال هو ار اللي هو موان لانفيني بليس لانفيني. قلنا طو دو فارياسيون بوزيتيف، إذا لا فونكسيون غتكون كرواسونت، يعني كرواسونت كنمشي من موان لانفيني فيغ بليس لانفيني. راه ممنوع تمشي، يعني امبوسيبل تمشي من بليس لانفيني موان لانفيني، بحال كتقول كنرجع بالوقت اللور. دونك توجور الا كانت دي كرواسونت راه كنرجع من موان لانفيني وانا غادي كندير فيغ بليس لانفيني، كندير فلاش فيغ بليس لانفيني. يعني لا فونكسيون عندي هنا في هاد لو كا ديال لا فونكسيون دو اكس بليس 3 فونكسيون كرواسونت، يعني هنا سور لانترفال ار. ممكن هاد لانترفال هذا يتفرق كما غنشوفو في ليكزومبل 2. عندي لا فونكسيون اف دي اكس ايكال اكس او كاري بليس 4 اكس بليس 3. هنا ما كتبتش لانترفال اي لحقاش مقسم دو انترفال موان لانفيني موان 2 موان 2 بليس لانفيني. بروميي ايطاب هو انني خصني نحدد لو طو دو فارياسيون، يعني نحسبو اول مرحلة طو دو فارياسيون. كما قلنا سوا نختار دو فاريابل a appartient d de f مجموعة تعريف الدالة، b aussi appartient d de f، غير هنا avec كما كنقول مع a égale b. إلا كان a égale b راه المقام يعطينا زيرو. دونك on a taux de variation، خديت لي variable a b f de a moins f de b sur ناخد même ordre a moins b égal. إلا عوضت هنا f de a يعني نعوض x ب a 4a plus 3. إذن entre parenthèses هي a au carré plus 4a plus 3 moins دابا b f de b au carré plus 4b plus 3 sur a moins b. كما قلت لكم ليدي ديال الطو دو فارياسيون نحاول تختزل a moins b. نحيد الأقواس، عندي a au carré moins plus 4a plus 3 moins b au carré moins 4b moins 3. كلشي يتغير لحقاش مسبوق moins sur a moins b. نسامبليفي ب 3 moins 3. نكمل العملية، هي a au carré plus
4a moins b au carré moins 4b sur a moins b. حد الساعة مازال ما بانت ليا a moins b، خصني نعمل بها في البسط. إيكال اللي عندهم او كاري نجمعهم، عندي a au carré و b au carré، يعني a moins b au carré بليس كما كتلاحظوا 4a و 4b عندهم عامل مشترك لو نومبر 4 فاكتور ل a moins b sur a moins b. هذه ايدونتيتي روماركابل هي a moins b فاكتور a plus b. نعوض a au carré moins b au carré بهاد ليدونتيتي روماركابل. a moins b facteur a plus b plus 4 facteur a moins b sur a moins b. إذن كما كتلاحظوا عندي لو نومبر مشترك بين هادو هو a moins b، ممكن نفاكتوريزي بيه. إذن a moins b هنا يبقى ليا a plus b، هنا بلس 4 tout sur a moins b. كما كتلاحظوا غنختزل ب a moins b اللي مشترك في البسط والمقام. كما قلت لكم طود فارياسيون حاول تشوف كيفاش تخلص من a moins b. إذا نسامبليفي، إذا طود فارياسيون هو a plus b plus 4. أنا ما يمكنش نحدد لو سين ديال طود فارياسيون لحقاش يقدر هذا a يكون بوزيتيف و b يكون بوزيتيف، بلس 4 يكون بوزيتيف، ولا يكونوا لا صوم ديالهم نيجاتيف ويكونوا صغار من موان 4. يعني يقدر هاد الاكسبرسيون يكون نيجاتيف او بيان بوزيتيف. دونك داكشي علاش تعطانا لانترفال، يعني ليتيد ديال طود فارياسيون غتكون سور لانترفال. نبداو بلانترفال الاول اللي عطاونا، نبداو بلانترفال سور l'intervalle moins l'infini moins 2. يعني ناخد لي دو فاريابل a et b في هاد الانترفال هذا. نكتب سوا a appartient moins l'infini moins 2 et aussi b appartient à l'intervalle moins l'infini moins 2. دونك إلا خديتي a في هاد الانترفال حدو هاد الانترفال، دونك موان 2 كتمثل القيمة القصوى، يعني الماكسيموم لو نومبر ماكس اللي يمكن يوصل ليه a ولا b غيكون هو ماشي غيساوي ولكن غيكون inférieur à moins 2. دونك on a يعني a غيكون inférieur strictement à moins 2 et b aussi غيكون حدو moins 2، b inférieur à moins 2. دونك الفكرة ديال لو طو دو فارياسيون هو انك غدير لونكادرومون ديال الريزولطا اللي عندك. الوغ الا درت لا صوم ديال a plus b، يعني درت لا صوم ديال لي دو كوتي، يعني عاوتاني موان 2 بلس موان 2 هي موان 4، بديت تزيد بلس 4 ولا تحول بموان 4 لوطخ كوتي. دونك
A plus B نجيب moins 4 de l'autre côté غتولي plus. إذن هاد l'expression هذا est inférieur à 0 اللي هو l'expression ديال taux de variation. Donc taux de variation غيكون inférieur à 0. قلنا إلا كان taux de variation négatif يعني la fonction f غتكون i décroissante. décroissante sur l'intervalle فاش خدام اللي هو moins l'infini sur moins l'infini moins 2. إذا ساليت مع الانترفال الأول دابا بقى لي الانترفال الثاني اللي هو التتمة ديال R هو moins 2 plus l'infini sur moins 2 plus l'infini. Même étape, on a deux variables sur l'intervalle, soit A appartient moins 2 plus l'infini, et même chose B appartient moins 2 plus l'infini. نفس كنقارن غير مع 2 هاد 2 هو اللي فرق ليا المجال نقارن مع A مع هاد 2 إلا كان A sur هاد الانترفال يعني A appartient هاد الانترفال دابا ولات 2 هي أقل قيمة يمكن يوصل ليها A ميم شوز B sur الانترفال تولي موان 2 هي أقل قيمة on a غتولي A دابا supérieur strictement حقاش الانترفال ouvert strictement supérieur à moins 2. Même chose B strictement supérieur à moins 2. ديما قلنا الخدمة اللي غنديرو في هاد لي دوز انترفال هو انك كدير واحد لونكادرومون ديال الريزولطا ديال طو دو فارياسيون يعني هنا كنهضر على لا صوم ديال A plus B. الوغ الا غندير لا صوم A plus B غندير لا صوم ديال لي دو كوتي الاخرين موان 2 هي موان 4 قلنا ممكن تزيد 4 ممكن ديبلاسي هاد موان 4 لوطخ كوتي دونك A plus B plus 4 غتولي سيبيريور ا 0 هاد ليكسبرسيون هذا قلنا هو ليكسبرسيون ديال طو دو فارياسيون دونك فينالمون un taux de variation AB est positif. Il est qu'un taux de variation positif, yani la fonction i croissante. F i croissante. كنا ما كنوقفوش هنا ولكن كنشوف فين خدام croissante sur l'intervalle moins 2 plus l'infini. هنا في التمرين هذا ما مطلوبش طابلو دو فارياسيون ممكن الا بينا نزيدو على كيستيون من عندنا انه نلخصو هاد الهضره هادي فواحد طابلو هو طابلو دو فارياسيون. بالنسبه للفاريابل اللي عندي هو اكس لا فونكسيون اللي كنخدم عليها اف دو اكس دي دو اف هو موان لانفيني بلس لانفيني ولكن ردو البال لي زانترفال اللي خدام عليهم كاين موان لانفيني موان 2 بلس لانفيني كما كتلاحظوا بان الانترفال ار تقسم بجوج موان 2 يعني موان 2 قسمت ليا الانترفال يعني سور موان الانترفال موان لانفيني موان 2 لا فونكسيون اي ديكروسونت يعني تناقصيه يعني من موان لانفيني غادي عند موان 2 يعني غتكون ديكروسونت ou moins 2 plus l'infini en fonction croissante.
كاين اللي كتقول ليه لا فونكسيون ديكروسونت كينطلق من موان دو غادي لموان لانفيني، بحال كيرجع بالوقت اللور. هادي راه ماشي كتابة، يعني كتنطلق من موان لانفيني، موان لانفيني لأصغر قيمة غادي لموان دو. يعني راه الكتابة ما كايناش. هنا ممكن تكتب اف ليماج ديال موان دو اللي غتحسبها من بعد، بقاش هادي كتشبه الفونكسيون ايبربول، ولكن لو سومي رأس الشجرة موان دو اف دو موان دو. إذا سالينا مع الفونكسيون الثانية ندوزو الفونكسيون نيميرو 3. بالنسبة لي كيستيون نيميرو 3 عندي فونكسيون فيها كوسيون ديال الجذرية، يعني نفس المراحل، هو أنني خصني نحدد طو دو فارياسيون، سوا deux variables quelconques A appartient au domaine de définition D de f et B appartient à D de f. Donc deux variables appartiennent à D de f كما قلت لكم avec A soit différente de B. القاعدة ديال taux de variation on a taux de variation T de A B عندها فونكسيون سميتها f، إذا f de A moins f de B sur A moins B. نحسب f de A c'est-à-dire أنني الفاريابل x غنعوضو ب A، l'image de A هي A plus 2 sur A moins 1 moins entre parenthèses f de B نعوض الفاريابل B B plus 2 sur B moins 1 tout sur A moins B. راه فونكسيون كيما بغات تكون، الفكرة هي أنني خصني نتخلص من A moins B. إذا نوحد المقام، عندي المقام واحد هو A moins 1 فاكتور B moins 1. إذا A plus 2 fois B moins 1 moins اللي عندي هنا B plus 2 sur fois A moins 1. المقام اللي عندي هو A moins B. المقام هو A moins B A moins 1 B moins 1 اللي عندي. دابا نشر هادي هي A في B هي A B moins A plus 2B moins 2 moins entre parenthèses باش شوية بشوية حتى نحاولو نسامبليفيو. B يعني عندي A B A في B moins B plus 2A moins 2 إيكال. المقام اللي عندي هو A moins B، ممكن نضرب في هذا، يعني هذا في البسط نضرب في المقلوب غيعطيني A moins 1 B moins 1. حيد الأقواس هي A B moins A plus 2B moins 2 moins AB غنشونجي السين ديال كلشي plus B moins 2A plus 2. نحاول نشوف لي نومبر كي يوبوزي. عندي AB وعندي لو نومبر 2، إذا يبقى لي اوبيراسيون إيكال عندي موان 2A
moins A هي moins 3A de A de B plus B لو جمعت moins de A مع A moins A يعني plus 3B على A moins B facteur على A moins 1 B moins 1. إذا كما قلت لكم نحاول نخرج من البسط A moins B، يعني النومبر المشترك بين هادو هو نحاول نعمل بموان 3. إلا عملت بموان 3 يعني تبقى لي هنا A موان B. هاني حصلت على A موان B اللي كنت كنقلب عليه. قلت لكم في طول فارياسيون حاولوا تختزلوا ب A موان B. عندي A موان B A موان 1 B موان 1. إذن كما كتلاحظوا دابا ممكن نسامبليفي ب A موان B. résultat final taux de variation غيولي هو moins 3 sur A moins 1 B moins 1. دونك خصني نناقش هاد الريزلتا فينال، يعني خصني نناقش taux de variation من لو سين ديالو غادي نجبد لي فارياسيون ديال لا فونكسيون اف. هنا عطاني لي زانترفال، يعني غنخدم على الانترفال الاول حتى نشوفو لي فارياسيون ديال لا فونكسيون اف، من بعد ندوزو لانترفال الثاني. سور لانترفال الاول اللي هو موان لانفيني ا سور موان لانفيني ا اوفيرت، لقاش ميمكنش نعوض ب ا، مكاينش ما A n'appartient pas à D de F. Domaine définition. خدم بلي فاريابل عندي اللي خدام بهم هو A B، soit A appartient à l'intervalle اللي غنخدم عليه moins l'infini 1 et B aussi appartient à l'intervalle. قلنا إلا خدينا A فهاد الانترفال 1 كتمثل لا فالور ماكس، on a A inférieur strictement l'intervalle ouvert. Même chose B غيكون inférieur à 1. كما كتلاحظوا غنحاول نأطر لحقاش البسط باينه الاشاره ديال نيجاتيف. المشكل دابا بقى ليا في المقام، دونك ندي ان الطرف الاخر و يعني غتبقى ليا الو ا موان 1 يولي انفيريور ا 0. يعني كنحاول نأطر هاد الريزلتا ديال taux de variation B moins 1 inférieur à 0. يعني دو نومبر سون نيجاتيف، يعني عددين سالبين، عدد سالب في عدد سالب غيعطيني برودوي ديالهم بوزيتيف. A moins 1 fois B moins 1 غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك إلا قسمتي موان 3 لي نيجاتيف على واحد النومبر كي ستريكتومون بوزيتيف B moins 1 غيكون نيجاتيف. هذا نيجاتيف، هذا هو ليكسبرسيون ديال الطو دو فارياسيون اللي قلت لكم كنحاول نأطرو. دونك طو دو فارياسيون ا بي اي نيجاتيف، يعني الا كان طو دو فارياسيون نيجاتيف لا فونكسيون غتكون ديكرواسون اف اي ديكرواسونت sur l'intervalle اللي خدام عليه هو موان لانفيني 1. ساليت مع الانترفال الاول، نمشيو نشوفو الانترفال الثاني اللي هو 1 بلس لانفيني sur
1 plus l'infini. ميم ايطاب حتى نسالي مع taux de variation ونشوف الإشارة، soit A appartient à 1 plus l'infini et B aussi appartient à 1 plus l'infini. قلنا هنا يولي valeur minimale يعني A supérieur à 1. On a A supérieur à 1 et B supérieur strictement à 1. L'intervalle est ouvert. Alors كما قلنا نحاولو نأطرو هاد المقام A moins B، نجيب A الطرف الآخر même chose B de l'autre côté، يعني A moins 1 غيولي positif. même chose B moins 1 يولي positif. هنا كنهضر على البرودوي، يعني برودوي ديال دو نومبر sont positifs supérieurs à 0. donc A moins 1 multiple B moins 1 يولي بوزيتيف، ولكن نردو البال موان 3 راه نيجاتيف. دونك إلا موان 3 سور نومبر لي هو بوزيتيف بي موان 1 لي بينا هنا، موان 3 نيجاتيف المقام بوزيتيف غتولي نيجاتيف، نيجاتيف على بوزيتيف نيجاتيف. هذا هو ليكسبرسيون ديال طو دو فارياسيون. donc taux de variation aussi négatif هنا، يعني إلا كان taux de variation négatif la fonction i décroissante f i décroissante كما قلنا sur اش من انترفال فاش خدام موان هنا خدام في الانترفال 1 plus l'infini 1 plus l'infini. إذا ساليت مع لي فارياسيون كما قلنا ممكن تلخص في طابلو دو فارياسيون. هنا تكون لا فونكسيون ديكرواسونت نديرو الطابلو دو فارياسيون. عندي لا فونكسيون هي اف دي لا فاريابل هو اكس، لا فونكسيون اف دي اكس. إلا مشينا نشوفو دي دو اف ديال لا فونكسيون اكس بلس 2 على اكس موان 1 غيكون انديفيني في 1، يعني موان لانفيني 1 بلس لانفيني، يعني انديفيني يعني ميمكنش نعوض ب 1. إلا عوضت ب 1 يعطيك المقام يساوي 0 كي امبوسيبل. قلنا لا فونكسيون i décroissante sur moins l'infini 1 et aussi décroissante sur 1 plus l'infini. هذا هو الطابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون x plus 2 sur x moins 1. Dernier exemple. f de x égale racine de x plus x. هنا عطانا واحد الانترفال اللي هو 0 plus infini اللي هو اصلا الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. نفس المراحل نتبعهم باش نحدد طو دو فارياسيون. on a soit ناخد دو فاريابل a appartient، قلنا هذا هو دي دو اف بلا ما نبقاو نكتبو الانترفال et b appartient à d de f. قلنا هنا avec a séquence différente de b. on a taux de variation expression ديال taux de variation هو f de a moins f de b sur a moins b. نعوض f de a l'image ديال f de a نعوض هو racine de a plus a moins f de b هو racine de b moins b.
tout sur A moins B égale racine de A plus A moins racine de B plus moins B moins tout sur A moins B. هنا خصنا نوصلو كيفاش يمكن ليا نتخلص من A moins B اللي قلت لكم واللي هو في المقام. يعني نجمع لي عندهم نفس الاكسبرسيون بحال A racine de A moins racine de B plus A moins B. إذا عندهم نفس الشكل. مثلا كان أو كاري نجمع A أو كاري ب أو كاري A moins B. أنا نحاول نفرق المقام racine de A moins racine de B sur A moins B plus A moins B sur A moins B. قلنا هاد الاكسبرسيون هذا يعطينا نفس العدد. إذا يعطي النتيجة فينال هي A racine de A racine de B sur A moins B plus 1. قلت لكم بأن الطود فارياسيون خصني نتخلص من المقام. هنا باين يعني نضرب في المرافق ديال racine de A moins racine de B. يعني غنضرب في racine de A plus racine de B. même chose هنا. إذا égal racine de A plus racine de B racine de A plus racine de B. يعني ما درت والو، قسمت وضربت في نفس العدد. fois racine de A moins racine de B A moins B plus هاد 1. racine A plus racine de B racine de A moins هي identité remarquable اللي غيعطيني racine de A au carré moins racine de B tout carré. A moins B facteur racine de A plus racine de B plus 1 égal. عندي الغاسين مع أو كاري غنتخلص من الغاسين غتبقى ليا A moins B A moins B racine de A plus racine de B plus 1. هنا عندي نفس العدد ممكن نختزل به كما قلت لكم. نحاول نتخلصوا من A moins B نسامبليفي. إذا الريزولتا فينال ديال الطود فارياسيون هو 1 sur racine de A plus racine de B plus 1. racine A positif racine de B positif. كتعرفوا بأن racine أي نومبر بوزيتيف لحقاش عندي لا صوم بيناتهم. أنا ممكن نقول بأن لا صوم ديالهم بوزيتيف وكان نيجاتيف خصني نشوف شي طريقة أخرى. ممكن نقول نضرب في المرافق عدد موجب على عدد موجب. عندي ان بوزيتيف هذا بوزيتيف يعني ريزولتا فينال بأن الطود فارياسيون غيكون بوزيتيف. إلا كان طود فارياسيون بوزيتيف بقاش قلنا قلنا racine de A positif et racine de B aussi positif. يعني alors لا صوم ديالهم اللي في المقام غيكون بوزيتيف. إذا كان المقام بوزيتيف قلنا 1 بوزيتيف يعني القسمة ديالهم غيكون بوزيتيف بلس 1 بوزيتيف. إذا كان طول فارياسيون بوزيتيف فينالمون كنقول بأن فونكسيون اف اي كرواسونت sur 0 fermé plus l'infini. يعني وكانت الإشارة غتغير أي ممكن غيعطيكم دو انترفال يعني غيكون شي عدد غيقسم لكم المجال. ولكن 0 بلس لانفيني
la fonction est croissante sur 0 plus l'infini. نتمنى تفهموا principe ديال التوت فارياسيون الدور ديالو.